اهلا صحابي الزوينين، كي دايرين؟ كلشي مزيان؟ كلشي بخير؟ مرحبا بكم في الفيديو الخامس من سلسلة شرح برنامج Adobe Illustrator بالدارجة. في هذا الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي ندوي لكم على les transformations و les déformations. عندهم واحد الدور مهم صراحة بالنسبة ل Adobe Illustrator، وغادي تحتاجوهم ان شاء الله ملي غادي تتعلموا مزيان البرنامج. غيسهلوا عليكم بزاف ديال الحوايج اللي تقدروا ديروهم من هنا لقدام. donc كنصح اي واحد يدخل ويتفرج وت concentra مزيان وعطيني وديناتك مزيان، حيت هذا الفيديو هذا ان شاء الله عامر عامر بالمعلومات ان شاء الله جداد. بالنسبة للناس اللي ما كيعرفوش نهائيا Adobe Illustrator راه غادي يستافدوا بزاف، وحتى الناس اللي déjà بداو فيه كنصحكم انكم نتوما تفرجوا، حيت ضروري غادي تلقاو بزاف المعلومات اللي ما كنتوش عارفينهم. والناس اللي اول مرة غادي يدخلوا عندي للقناة كنصحكم ترجعوا للفيديوهات اللي سبقوا باش تعرفوا تتبعوا معنا وتكونوا فاهمين داكشي اللي كنهضروا عليه. donc ما نطولش عليكم بزاف، نخليكم مع الفيديو. let's go. رجعنا لكم خوتي في هذا الفيديو هذا اللي كيف قلت لكم ان شاء الله غادي ندوي لكم على la transformation و la déformation ديال الاشكال. اذا بغيت اول حاجة نبدا لكم بهذا l'outil هذا الاول اللي هو outil de rotation. outil de rotation من خلال السمية ديالو بين انه كيدير لنا واحد ال rotation، يعني دوران، يعني واحد الشكل كيكون عندك كتقدر تحكم فيه تبقى تدورو، كياخذ واحد المسار ديال واحد الدائرة تيبقى يتبدل من بلاصة لبلاصه على حساب الطريقة اللي انت غتختار. كاينه الطريقة الاولى اللي كتكون manuelle، يعني غير انت بايدك. مثلا انا غنختار هذا المربع، غادي نمشي مثلا l'outil rotation، كن sélectionner مباشرة. ملي كن sélectionner كطلع لي واحد العلامة وسط هذاك الشكل، يعني عندي مربع طلعت لي علامة وسط هذاك المربع. هاد العلامة في الشكل كيف ما كان ديما كطلع لي ديك العلامة وسطو ملي كنختار هاد outil de rotation. donc مشيت انا créer ت نجمه، طلعت لي ديك العلامة وسط النجمة. donc الاشكال بحال كطلع المركز ديالهم كطلع فيها ديك العلامة، ديك العلامة هي المركز ديال الدوران. اذا انا لا مشيت لهذا المربع هذا واختاريت outil de rotation كطلع لي ديك العلامة، ملي كن cliquer عليها وكنبدا ندور كيبدا يدور لي المربع ديالي من خلال ديك العلامة، يعني هذيك العلامة المركز ديال الدوران ديال داك الشكل كيولي عندي. ممكن انني نغير هاد النقطة هذه ديال الدوران، ممكن نجيبها مثلا هنا، ما كاينش المشكل، غادي غير ن cliquer على البلاصة فين بغيت نحولها ونقدر نبدا ندور. هانتوما كتشوفوا دابا الطريقة ديال الدوران ديال المربع تبدلات، حيت ولا المركز في النقطة اللي كانت عنده في الفوق. وكل ما غيرت النقطة ديال الدوران، نقطة مركز الدوران، كيبقى يتبدل الطريقة ديال الدوران ديالو. كيف ما كتشوفوا انا دابا كنختار لكم نقط كينتميو لهذا المربع. ممكن انك دير نقطة كتنتمي للمربع اللي غتكون مركز الدوران، ممكن تكون خارج الشكل، يعني ماشي بالضرورة نختارها من المربع، ولكن نقدر نختارها خارج المربع. مثلا هنا نبدا ندور. كنظن ان هاد الطريقة راها واضحة. كاينه طريقه ثانية، هاد الطريقة هادي شنو كدير؟ كتمشي l'outil rotation، كت cliquer، كيطلعوا لك هذاك ال point هذاك العادي، داك النقطة المركز ديال الدوران. انت شنو كدير؟ مثلا انا بغيت غادي نختار نقطة مختلفة باش نوريكم المثال كيفاش داير. غادي نجي مثلا هاد النقطة، اولا نبعد كاع انا من الشكل، غادي نجي هنا، انا غادي بلاص ما ندير clic عادي وندير ديك ال rotation اللي وريتكم في الاول، غادي ن cliquer على Alt. قبل ما ن cliquer ب la souris غن cliquer على Alt وندير clic مباشرة. ملي كندير هاد القضية هادي كيطلعوا لي واحد la fenêtre اللي هي هادي. شنو فيها؟ فيها l'angle اللي هي الزاوية، كتكون واحد الزاوية كتقدر تختارها. ديك الزاوية ديالاش؟ هذيك الزاوية هي الزاوية ديال الدوران ديال هذاك الشكل. مثلا ما بين كل شكل وشكل اللي غادي نبدا نصاوب انا من بعد، غتكون المسافة بيناتهم هي هذيك الزاوية. كتبقى كل مرة انت مثلا اختاريتي واحد الشكل واختاريتي واحد الزاوية مثلا 14، هذيك في هذيك الدائرة غادي يبدا داك الشكل كيتحرك ب 14 درجه. يعني انا مثلا ملي غندير OK، ها هو تحول لي ب 14 درجه. ملي غادي نجي مثلا، حيت كاينه واحد الطريقة في واحد ال raccourci ديال ديال duplication. مثلا بحال قلتي كتبقى تحول هذاك الشكل، بلاصة ما تبقى تحرك يدك بال souris غيبقى يتحرك ليا، ولكن بطريقة زعما منتظمة اللي هي كتبع هاد ال fenêtre هادي اللي وريتكم. انا غادي ندير commande D. اللي عندهم ال Windows راه غادي يقدروا يديروا contrôle D. Donc contrôle D او commande D. كيف ما كتشوفوا، الشكل ديالي كيدور بهذيك الزاوية اللي انا حددت ليه، اللي هي 16 درجه. ها هو غيبقى يتحرك بها، وانا كل ما وركت contrôle D، contrôle D، هو كيتحرك غير بديك الزاوية اللي انا حددت ليه. ولكن اللي لاحظتو انه نفس الشكل هو اللي كيتحرك، ما كيتزادوش عندي. الا كنتي انت محتاج مثلا انك ديرها ولكن يبقاو يتزادوا عندك الاشكال، بلاص ما يبقى غير واحد هو اللي كيتحرك، غادي دير نفس الحاجه، غتسيليكسيوني l'outil rotation، غتمشي لنفس النقطة مثلا اللي بغيتي انت، غدير alt كيف ما وريتكم، غتكليكي، غيطلعوا لكم نفس الحاجه. ولكن en principe راه نفس الطريقة اللي شرحت لكم. Donc عندك هنايا 14 مثلا، نخليها ولا ندير 15 مثلا، 15 درجه. غير هو ملي غادي تجي هنايا مثلا، انا شنو درت في الاول؟ درت OK. انت غادي دير copier. هاد copier شنو كتعني؟ انك انت هذاك الشكل كتحافظ عليه، الشكل اللي عندك دابا كتحافظ عليه في البلاصة ديالو، وكتصوب لك copie ديالو مطبق عليها هاد ال rotation هادي ديال 15 درجه بحال هكا. انا غندير copier، ها هي عطاتنا شكل ثاني محرك من البلاصة الاولى للبلاصه الثانية ب 15 درجه كيف ما حددت انا، وبقى عندي الشكل الاول. وانا كيف قلت لكم قبيلة عندي واحد ال raccourci ديال dupliquer، يعني كنقدر نبقى نعاود به مثلا l'objet نحركو، هي commande اولا alt D اللي قلت لكم. شوفوا، une fois غنبدا نكليكي عليها شنو كيطرا؟ ما بقاش عندي غير objet كيتحرك نفسه، ولا عندي هذاك l'objet كيتعاود. اذا انا في كل ما كليكيت كل ما غيتعاود عندي مربع جديد. فين ما كندير شي clic كيتعاود ليا مربع جديد، وغيبقاو غاديين واخدين واحد المسار دائري حتى يرجع للبلاصه فين منين بدا. ها هو عاود رجع ليا للبلاصه فين كان الشكل الاول. Donc غيبقى يعاود هاد الدوره شحال ما انا بقيت كندوبليكي. كنتمنى ان هادشي يكون واضح، حاولت زعما نبسط لكم مزيان. دابا ندوزو l'outil الثاني اللي هو outil miroir. هاد outil miroir باينة من السمية شنو كيدير. هاد outil miroir عنده الدور ديال المرآة، يعني كيشد واحد الشكل وكيعطيه قدامه واحد الصورة كتشبه ليه، ما كيعطيش العكس ديالها ولكن تيعطي صورة كتشبه ليه. انا غادي نشرح لكم كيفاش. مثلا انا غناخد واحد الشكل مثلا هكا، انا غادي نبدل هذا الابعاد ديالو باش يبان الاختلاف. مثلا هذا الشكل ها هو كيفاش داير، الا بغينا نديرو ليه المقابل ديالو هنا قدامه خاص الشكل يكون داير هكا، هذا هو المقابل ديالو، بحال هذا كيشوف راسو في المرايه. Donc ها هي المراية زعما، وهذا كيشوف راسو، donc هكا غادي يشوفوا في بعضياتهم. في المقابل مثلا الا كان عندي هذا الشكل الاول تابع الشكل الثاني، فراه غادي يكون هكا، غيبانوا لنا بهاد الطريقة هذه. اذا هاد l'outil اللي قلت لكم outil miroir كيعطيكم الطريقة الاولى اللي شرحت لكم، وهي انه كيعطيك المقابل ديال هذاك الشكل. مثلا انا عندي هاد الشكل داير هكا، كنختار outil miroir وتندير clic عادي مثلا على هاد النقطة هادي. Une fois غندور الشكل كيف ما كتشوفوا راه كيدير واحد ال rotation، ولكن بالنسبه لهاد l'outil هذا راه هذيك ماشي rotation، غير اشكال كلهم كيشوفوا في بعضياتهم. هذا فين ما كندورو دابا راه بحال كيشوف في بعضياتهم. ما غاديش تفهموها هنا ولكن غادي تفهموها ملي غادي نعاود ندوبليكي هاد الشكل هذا. Donc هذا ملي غادي ندير ليه outil miroir خاصو يعطيني المقابل اللي كيشوف فيه، بحال كيشوف في المرايه. Donc كنختار هاد واحد ال point، المركز ديال هذيك ال rotation ديال هاد الخط هذا. مثلا نختاروا هاد النقطة هنا، une fois غادي نكليكي هنا كتعطيني هاد la fenêtre. هاد la fenêtre شنو فيها؟ فيها الزاوية بحال l'outil الاول اللي قلنا ديال ال rotation، لكن هذا شنو زايد عنده؟ هذا زايد عنده واش horizontal ولا vertical، يعني هذيك المقابل اللي غيكون كيشبه ليه في المراية اللي كيشوفوا من خلال زعما المرآة، واش غادي يكون شكل. مقابل معاه مثلا افقيا ولا مقابل معاه عموديا. vertical يعني مقابل معاه افقيا. انا ملي غادي ندير غنخلي الزاوية zéro، يعني غيتقابل معاه نيشان، وغنختار مثلا vertical يعني غيكون قدامه افقيا. غنختار مثلا copier، ها هو عطاني شكل مقابل معاه افقيا. ملي غادي ندير عاوتاني نفس l'outil وغادي نجي هنا وغادي ندير مثلا clic، ملي غادي نختار مقابل معاه عموديا، شوفوا كيفاش عطاني الشكل. Are you serious? This is torture. You're torturing me and everyone else watching. Wait. عطاني الشكل فوق منه، حيت normalement هذا الا بغى يشوف المقابل ديالو عموديا خاصني ندير النقطة تكون هنايا او لا هنايا، فوق منه او لا تحت منه، باش تعطيني المقابل ديالو. شوفوا ملي غادي نغير النقطة، غادي نجي هنا مثلا وغادي ندير clic، ها هو شفتوا كيفاش دابا تغير. Nice. حيت هاد الشكل ديما بحال قلتي ما بين الشكل الاول والشكل الثاني ديما بحال فارقاهم واحد المراية، ديما تخيلوها بهاد الطريقة هادي. هادشي اللي كاين دابا راه ممكن تطبقها على شكل واحد، ممكن تطبقها على جوج. مثلا هادو جوج الاشكال، ملي غادي نجي مثلا غادي ندير لهم عاوتاني ديك ال miroir، ولكن غندير عاوتاني افقيا، غيتصاوبوا ليا جوج الاشكال قدامهم، ها هما بحال هاد الطريقة هادي. Donc هادشي فاش كتقدروا تحتاجوه. مثلا ندوزو l'outil الاخر اللي عندنا هنايا، عندنا mise à l'échelle. Mise à l'échelle هادي كتحكم في الابعاد ديال داك الشكل. يعني مثلا انا غادي نختار واحد النجمة وغنديرها عبارة على contour. مثلا عندي هاد النجمة، انا ما عطيتهاش هذاك ال fond باش يبان لكم المثال. عندي هاد النجمة، هاد l'outil mise à l'échelle حتى هو نفس، هما كلهم هاد les outils عندهم نفس طريقه الخدمه. Une fois كتكليكي عليه كيعطيك واحد الرمز كيكون هو مركز ديال هذاك l'outil كيفاش كيخدم، يا اما ال centre ديال ال rotation ولا ال centre ديال ال miroir ولا ال centre ديال l'échelle. هاد l'échelle هو يعني الابعاد ديال هذاك الشكل، يا كيكبروا يا كيصغاروا. مثلا انا عندي نجمه، نجمه هو انا مسيليكس بحال قلتي دابا مسيليكسيوني l'outil، une fois غنكليكي عليها وغنبقى نكبر، ها هي كيف ما كتشوفوا كتكبر وكتصغر. صافي، هذه هي طريقه الخدمة ديالو، زعما هذه هي طريقه الخدمة ديالو manuel. ولكن نتوما غالبا ما غاديش تخدموا به بهذا الشكل هذا، mais غتخدموا به بالطريقة الاخرى اللي وريتكم. مثلا نفس المركز انا غنخليه، غنكليكي على Alt، غندير clic هنا كيعطيني l'uniforme. هنا l'uniforme يعني الشكل دابا كيبان 100%، يعني الابعاد ديالو ديال 100%، يعني الابعاد باش هو مصوب. هنايا مثلا نقدر ندير قل او لا اكثر. مثلا الشكل هذه هي الا كانت هاد كيفاش كتبان لينا النجمة هي 100%، مثلا نشوفوها هي مثلا 86% او لا 85% بالنسبة لديك النجمة الاولى اللي كنت انا مصوب. يعني ملي غادي نحيدو هاد l'aperçu كترجع لينا الحالة الاولى اللي كانت في هذيك النجمه. يعني النجمة الاولى كانت في هذا العبار هذا، une fois درت ندير l'aperçu كترجع صغار ب15%، يعني حنا حيدنا 15% من الحجم اللي كان ديالها هو الاصلي الاول. انا مثلا اختاريت هذا وبغيت هو اللي بقى عندي، غادي ندير OK، راه كيبقى ليا هذاك الحجم هذاك الثاني اللي اختاريت. ملي كندير عاوتاني Alt وكنكليكي فحال باغي نصاوب عاوتاني نجمه اخرى، كيعطوني مثلا العبار، انا نختار عاوتاني نفس الحاجة 85% باش تكون النجمة الثانية صغيرة من الاولى ب15%. Une fois غادي ندير copier غادي تطلع ليا النجمة الثانية. ها نتوما كيف ما كتشوفوا ها هي هاد النجمة الثانية راه صغر من هاد الاولى اللي كبر منها ب15%. ملي غادي ندير commande او contrôle D راه غيبقاو يتعاودوا ليا النجمات حتى نحبس انايا، donc يبقاو يديبليكاو ويديبليكاو على هاد الطريقة هادي. كيف ما كتشوفوا راه هاد ال mise à l'échelle ملي كتبقى تعاود واحد الشكل dupliquer راه كيعطي واحد الابعاد زوينين، زعما كيبان واحد الشكل بواحد الطريقة زوينة. بحال هاد النجمة دابا كتبان عندها واحد la profondeur. تقدروا تحتاجوا شي شعار او تبغوا تصاوبوا شي حاجة مثلا غتحتاجوا هاد الطريقة بزاف. اختاروا مثلا عاوتاني نجمه اخرى، وكاين العكس. انا غنوريكم عاوتاني العكس شنو هو. كدير mise à l'échelle، كتكليكي، كطلع لك ديك la fenêtre. نفس الحاجه، حنايا دابا درنا قل من 100%. دابا عاوتاني غنديرو العكس. دابا غادي نديرو مثلا 100، غنديرو 150%. Une fois عاوتاني غادي نديرو 150. ملي كدير OK راه كيبقى غير نفس النجمه، غير هي كتكبر. اولا ملي كدير copier كتبقى الاولى في العبار ديالها وكتزادك وحده كبر منها زعما ب 150. ها هي تزادت عندي هاد النجمة الكبيره. ملي غادي ندير contrôle D غتبقى تزاد ليا، هاي كل شوية كتزاد النجمة كبر من اللي قبل منها ب 150 ولا ب 50%، حيت هي في الاصل كانت فيها 100%، حنا زدنا 50%. Donc كل ما بين نجمه ونجمه كتزاد 50%. هادشي اللي كيعطينا هاد الشكل داير هكا. كنظن ان هادشي واضح. حاجة اخرى ما دويتش لكم عليها، مثلا غنعاود نختار النجمة وغادي نمشي ل outil، mise à l'échelle، غادي ندير clic. كيف قلنا هنايا غتعطيك l'uniforme، كتختار يا اما نسبه مئوية اكثر او اقل على حسب انت واش الشكل بغيتي غادي وكيصغر ولا غادي وكيكبر. صافي، وهنايا راه كيف قلنا l'horizontal وال vertical. هنايا ملي كتبدا تدخل هاد les valeurs كتبدا déformer هذاك الشكل، يعني واش غيبقى يكبر ويصغر وهو fixe زعما في نفس الابعاد ديالو، او لا يتبدلوا ليه. مثلا الشكل غادي ومثلا تيكبر وهو تيرقق، او لا غادي مثلا تيصغر وتيغلاض. Donc انت كتحكم في هذا الشيء على حسب الشكل اللي غيكون عندك انت بغيتي تصوب. Donc ندوزو des outils الاخرين اللي عندنا. عندنا outil déformation. Outil déformation هو l'outil اللي كي déformer لك اي شكل. Donc غنعطيو ديما مثال بالنجمه، حيت النجمة عندها هاد الشكل هذا كيقدروا يبانو فيه هاد les transformations. Donc كيف قلنا غادي نجيو نديرو déformation. Déformation حتى هي une fois كتكليكي كتعطيك هذاك الرمز في ال centre ديال الشكل. Une fois تتكليكي كيف ما كتشوفوا هانتوما، شوفوا النجمة دغيا دارت. Donc كتبقى تحكم ليها في الابعاد ديالها. انا دابا غير كندور كتبان لكم هي بحال كدور، بحال كتكبر شويه. Donc كتبازا على هذيك النقطة اللي اختاريت لها انا ديال المركز وكتبقى تدور عشوائيا، حيت انا كنتحكم بها manuel. ملي كدير الطريقة الثانيه، كدير مثلا clic ب Alt، راه كيعطيوك عاوتاني الزاوية ديال ال déformation اللي غدير، عاوتاني ديما l'axe ديال l'horizontal ولا ال vertical. وهنا كيعطيوك l'angle ديال l'axe، يعني واش غتكون عموديه مايلة بواحد الدرجة او لا تكون مثلا fixe في نفس الابعاد ديالها. Donc هادشي اللي قلنا كاين عندنا في déformation، تقدر déformer داك الشكل بالطريقة اللي بغيتي. كاين واحد النوع اخر ديال transformation، ولكن هذا كيدار بواحد les outils اخرين à part هادو، نطرقوا ليهم دابا ان شاء الله. مثلا عندنا هاد outil déformation كيعطيكم واحد ال cercle داير بحال هكا. انا غادي نجي لاي بلاصة في هذا المربع هذا وغادي نكليكي. ملي كليكيت شوفوا الشكل كيفاش ولا تغير عشوائيا. Donc هاد les outils مثلا une fois كتكليكي على شي شكل كيبقى يبدل الابعاد ديالو بطريقة يدويه، زعما كتبدل manuel، كتبقى تبدل يا اما مثلا تصغر ولا تكبر، ولكن ما كيبقاش الشكل محافظ على دوك les paramètres normal. مثلا ما كيبقاش عنده الزوايا هما هادوك، donc كيتغير الشكل تماما، كيتبدل ليه الابعاد ديالو. كاين هاد الاول مثلا عندنا déformation، كاين هاد الثاني حتى هو كيعطيك واحد التغيير مختلف على الاول اللي وريتكم دابا. شوفوا هذا كيفاش كيدير، هذا كيبدا يدور هذاك الشكل اللي كتعطيه. شوفوا كيرد كيعطيو. بعض المرات ممكن تقدر تصاوبوا شي حاجة زعما اللي واعرة من خلال هاد les outils ديال ال déformation. كاين هاد l'outil الثالث حتى هو، كل واحد راه كيعطيكم واحد transformation مختلفة على الاخر. راه كيف ما كتشوفوا في les outils نيت راه غيبان لكم كيفاش غادي يقدروا يتحولوا لكم هذوك الاشكال. مثلا هذا نعاودو نديرو، ما بانش، ندير غير clic دغيا كيتغير ليه الشكل. شوفوا كيفاش ولا هو دغيا تجمع صغار بحال شي طالون. هاد les outils في شكال. Donc كيف قلت لكم، هادو غير كيديروا هاد les transformations لهاد الاشكال، كيديفورميوهم بهاد الطريقات هادو بحال هكا. المهم هادو غتقدروا تحتاجوهم غير الا كانوا عندكم مثلا، المهم دير واحد الشكل عشوائي مثلا، تقدر ديرو مثلا في شي design تبغي تخدم به ولا هاد les outils هادو راه يخدموا لك في هادشي. كاين هاد l'outil هذا تا هو كيبقى يغير في الشكل بزاف. كاع هاد les outils هادو راه كيديروا تقريبا نفس الحاجه، كل واحد كيغير بطريقته في الزوايا او لا في الاضلاع ديال شي شكل كتكون مختارو انت. هما عندنا كلهم مجموعين هنايا هاد les outils ديال la déformation. من بعد عندنا هاد outil transformation manuelle. Outil transformation manuelle تا هو راه كيدير لك واحد la transformation تحكم فيها انت. مثلا هذا ها هو، مثلا انايا هاد transformation ما نقدرش نديرها ب les outils ديال la sélection، نقدر نديرها غير بهذا ديال sélection directe، ولكن خصني مثلا نبقى نتحكم في كل زاوية بوحدها، كل point d'ancrage بوحدو، نشدو نديبلاسيه باش مثلا نوصل لهاد الشكل. بهاد l'outil هذا لا، هذا كي مثلا اي جوج النقاط اولا des points d'ancrage مقابلين مع بعضياتهم كيقدر كيباعدهم اولا كيقربهم. مثلا انا هادي يا اما كنبعدها مع هادي اللي مقابله معاها ولا كنقربها. ممكن مثلا نديرها نفس الحاجة نديرها مع هاد ال point اللي فوق منه، مثلا الا كنت مسيليكسيوني هذا نقرب ليها او نبعد منها. وكذلك هذه مثلا الا مشيت ليها حتى هي، هاد اللي مقابل اللي حداها كنقدر نقربها منهم او نبعدها عليهم بحال هاد الشكل. Donc هادي كدير لك واحد la transformation. كاين هذا تا هو كيعطيك تا هو transformation واحدة اخرى. كيف ما كتشوفوا هذا راه داير بحال ال flèche sélection directe تا هو، حيت كنمشي انا غير les points d'ancrage هما اللي كنقدر نديفورمي منهم. Donc هاد الخدمة هادي تقريبا حتى هي كتعطيها la flèche blanche اللي هي la sélection directe. Donc هادشي اللي كاين. حاولت زعما نشرح لكم هادشي راه valable حتى بالنسبة للخط، الكتابه. ملي كيكون عندي شي texte مثلا test، انا غادي نوريكم هاد الكتابة هادي راه حتى هي تقدر تطبق عليها هاد les transformations اللي دوينا عليهم. مثلا هاد transformation الاولى manuelle، مثلا هاد الشكل هذا راه تقدر ديرو بحال هكا مايل اللور اولا مايل القدام. كتمشي غير لهادوك les points اللي عندك هنايا في هاد ال marquise ديال la sélection وكتبقى تحرك منها. ها هو كيعطي حتى la rotation، كيعطي ال mise à l'échelle. ها هي الشكل يا اما كيبقى يكبر ولا يصغر، ها هو كنتحكم فيه. Donc هادشي كامل كتقدر ديرو غير من هاد l'outil هذا اللي قلنا transformation manuelle. وهنايا كيف قلت لكم راه حتى الابعاد يا اما كديرو مثلا هكا ولا هكا. Donc كاين بزاف د الاستعمالات اللي تقدروا تحتاجوهم بهاد l'outil هذا ديروهم. ندوزو لحاجة اخرى. عندنا هاد l'outil هذا، outil grille de perspective. هذا outil كيف ما كتشوفوا انا غير كليكيت عليه عطاني واحد بحال المبيان فيه واحد l'axe دي هكا، واحد l'axe جاي هكا وهنايا، يعني كيبان كيعطينا واحد ال plan بحال قلتي ثلاثي الابعاد. هاد ال plan سيدي حتى هو كيعطيك واحد les transformations، ولكن كيكونوا داخلين في هذا المجال مثلا ديال 3D، يا اما مثلا غيكونوا تابعين لهاد الجهة هادي، او لا مثلا هاد البعد هذا، او لا هاد البعد الثالث مثلا اللي في عندنا اللي في الارض. انا غنوريكم مثال باش تفهموني مزيان. كيف ما كتشوفوا راه كطلع لكم واحد l'icône هنايا، واحد الرمز فيه واحد المكعب، وهذاك المكعب ملي كتكون مسيليكسيوني هاد l'outil هذا، ملي كتمشي مثلا راه كتقدر تكليكي على مربع من دوك المربعات اللي كيكونوا لك هاد المكعب. هادو شنو كيعنيو ولا اش كيصلاحوا؟ انا غادي نوريكم دابا. مثلا انا غنمشي غنختار واحد الكتبه، غنكتب. Design دارجة. نديرو ابيض باش يبان. كيف ما كتشوفوا انا اختاريت واحد الكتبة دابا، ها هي. كيف ما كتشوفوا الكتبة راه عادية دابا، كيف ما الطريقة باش كتبتها كتبان عادية. انا مثلا اسيدي بغيت نديرها واخده واحد الشكل كتبان بحال الا ثلاثية الابعاد مثلا، ماشي ما غاديش نعطيها واحد ما غنعطيهاش واحد الابعاد اللي غيبينوها بحال عندها بحال هي عندها حجم، ولكن غادي غير تاخذ واحد الشكل كينتمي لواحد l'axe مثلا في هذا، يا اما هذا او لا هذا او لا هذا ديال الارض. هادشي باش غادي نقدر نتحكم فيه غنمشي كيف قلت لكم l'outil ديال هاد l'outil de grid perspective، وغادي نختار بعدا اش من جهة بغيت انايا، واش droite ولا gauche ولا horizontal. Donc مثلا انا بغيت هاد الجهة هادي، هاد الزرقاء هادي اللي كتشوفوا هنا، غادي نمشي غنكليكي عليها هنايا. هادي هي اول حاجة. عاد باش غادي نمشي غنكليكي على هاد l'outil الثاني، outil de sélection perspective. هذا كتسيليكسيوني ديك الحاجة اللي بغيتي تادابتيها فهاد ال perspective اللي عندك انت ديال هاد الشكل. انا اختاريتها، ها هي عندي الكتبة، donc غادي غير نكليكي عليها بحال غادي ندخلها لهاد المجال. انا كليكيت عليها كيف ما كتشوفوا، ها هي دخلات عندي لهاد المنحنى هذا اللي مصوب على شكل ثلاثي الابعاد. والكتبه انا اللي حيدت لكم la sélection، شوفوا كيفاش ولات داخله في هذاك المجال. Donc ولات بحال الا ما بقاتش غير عشوائية هكاك، ولات كتنتمي لهاد الحيط هذا بحال شديناها ولصقناها، غير هما الابعاد ديالها بقاو بحال قلتي محافظة عليهم، كيبانو بحال كينتميو نيت لهاد، بحال كينتميو نيت لهاد المربع هذا، وخدات واحد الشكل وواحد البعد. هاد la transformation راه هي اللي بغيت نشرح لكم. Donc اي حاجة كتقدر تدخلها لهاد المبيان هذا وكتختار اش من l'axe تحطها فيه، راه كتولي حتى هي عندها واحد البعد اللي تقدر مثلا تحتاجو. كاين اللي يبغي يدير الكتبة علاش كتبان بحال هكا بهاد الطريقة. مثلا انا كتبت هادي، ها هي واخده هاد البعد هذا بحال الا الكتبة جاية هكا وكتكبر، ونقدر ندير هكا الكتبة العكس ديالها في هاد l'axe الاخر وتبان عندي كتبه زوينة. مثلا نقدر نحطها في واحد l'affiche، او لا نقدر نصوب مثلا بها حتى لوغو او لا بزاف د الحوايج. انا دابا اختاريت هاد الجهة الاولى، راه ممكن نختار هاد الجهة الثانية حتى هي نفس الحاجة، كيخصني غير نبدل l'outil، مثلا نبدل البلاصة ونجي مثلا هذا ونختار الكتبة، راه غادي تتبدل. ولكن كيف ما كتشوفوا حيت الكتبة déjà واخده واحد البعد، ملي حولوها هنايا donc ما بقاتش مقاده، بانت مديفورمي. خاصني نكون يلاه غنكتب واحد الخط جديد مثلا test، ملي غادي نجي تا هو ندير ليه هاد القضية هادي، راه غادي يبان لكم بلي الابعاد ديالو تا هو تقادو. ها كما كتشوفوا، donc هما ولاو عندي كتبات مقادين. مثلا ملي غنحيد هاد l'outil هذا، راه ممكن تلونهم ولا مثلا تحطهم كيف قلت لكم في الاول، كيكونوا واخدين واحد الابعاد زوينين اللي كيعطيو واحد الجمالية في ديك الكتبة اللي غادي دير انت ولا غتصوب، كيبانو بحال تابعين هادوك les axes ديال 3D. Donc هادشي اللي كاين في هاد l'outil هذا. انا كنظن انني شرحت لكم كل شيء وحاولت نقربكم تقريبا من كاع les outils اللي كاينين. ما بقاش لينا بزاف ان شاء الله في هاد السلسلة هذه ان شاء الله، وغادي ندوزو لحوايج اخرين اللي غادي يزيدوا يعاونوكم باش انكم تشدوا مزيان هادشي اللي دوينا عليه كامل في هاد السلسلات هادو. شكرا لكم بزاف على الوقت ديالكم، كنتمنى لكم الخير ان شاء الله، ومرحبا بكم مرة اخرى، ومرحبا باي واحد، وكنتمنى انكم تشجعوني باش انني نستمر الصراحة في هاد السلسلة هادي او لا سلسلات اخرين، ونقدر نبارطاجي معكم بزاف د الحوايج اللي غادي تقدروا تحتاجوهم من هنا للمستقبل. يلا تهلاو في راسكم، بسلامه.